طبعا هذا الفيديو ما بعرف اذا بدي اموت اضل عايش، لكن مثل شايفين الحمد لله على كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. ما بعرف إذا رح أموت أضل عايش، لكن إذا هذا الفيديو نزل أنا الحمد لله طلعت عايش. ما بعرف أنا أوصف لكم الشعور إلا واحد يعيشه. عشت الشعور إنه تكون تحت الأنقاض. انتو شايفين حاليا هاي تحت الأنقاض، والناس يعني أكتر من يمكن عيلتين ثلاثة أربع عيال، نحن وعيلتي 8 والجيران تبعتنا. الله يعين. هزة أرضية حرفيا ما بعرف شو بدي أوصف لكم. ها رجعت.